قرينا في كتابك أبو سليمان عن طريقة نقل المعتقلين، عن طريقة تقييدهم في غرف التحقيق. أبو سليمان، كنت في كتابك تملك مادة أدبية تبارك الرحمن بليغة جدا تنقل القارئ إلى الزنزانة معك، لكن للأمانة مع المشاهد ومع الصور أظن وأعتقد أن بإمكانك أن تفسر أكثر وتفصل أكثر وبشكل أدق عن طريقة الزنزانة وتفاصيل التفاصيل. بسليمان، نريد أن نعيش معك وكأننا في الزنزانة. فنريد أن نبدأ بصورة نقل المعتقلين. هذه أظن في الطائرة على ما أعتقد. هذه في الطائرة. إما أن تكون عند نقل المعتقل من باكستان إلى معتقل بغرام في أفغانستان، أو من معتقل بغرام إلى معتقل قندهار في داخل أفغانستان. هذه الطريقة هي ليست طريقة نقل المعتقل إلى غوانتنامو مختلفة. هذه من باكستان إلى معتقل بغرام أو قندهار. يلاحظ أن الطائرة فارغة أبو سليمان. هذه قد تكون أحيانا لنقل معتقل واحد، وهذا يحدث كثيرا. طيارة كاملة لنقل معتقل واحد فقط، وهذا يحدث أن يمسكون شخص مباشرة ينقلونه إلى معتقل بغرام، يحدث. ولكن أنا بأفصل نلاحظ يضعون الكمام على وجهك والنظارات على عيونك حتى لا ترى شيئا، السدادات على الأذن. وطريقة التقييد ترى ليست فقط لتقييد المعتقل، أنا أعتبرها أداة للتعذيب. كيف؟ مؤلمة جدا جدا جدا. ترى أظن أن هذه مجرد السيور الجانبية مؤلمة لأقصى درجة. ليش؟ لأن هم مقيدين يدك من الخلف، والشريط لاف على إيدك وضاغط عليك بقوة، وقاعد يفتح يدك وهي أصلا مقيدة. يعني تخيل قاعد يفتحها عن طريق الشريط، وهو ترى هناك في مثل بكرة، يعني كنا نسمع لما يشدون يعني قاعدة تنشد، عرفت؟ فيشد يدك ويدك مقيدة. تخيل شلون الألم راح يكون. يعني قاعد يشدك من وراء، فتضغط على يدينك، تضغط على القيود، فالقيود قاعدة تصك في يدك وتحز اليد وتسبب لك ألم شديد. كذلك ألم في الكتف، غير اللي على الفخذ، مؤلمة جدا. تعصر فخذك عصر، تعصر الساق، تشعر أن ألم من كل جسمك، غير ضرب الجنود. كانوا يصدرون صوت الكاوبوي بالطائرة والانتصار والسب، ويضربونك. حتى قائد الطائرة كان يلعب بالطائرة، ينزلها ويصعدها، يعني كانت ويلف يمين ويسار. طبعا احنا هذه الطائرات بعد ما وصلنا إلى معتقل قندهار راح نيل لها إن شاء الله. يعني أصلا معتقل قندهار هو مطار، فكانت الطائرات تنزل بشكل رهيب، لدرجة والله ما أبالغ لك إن أحيانا يمكن بيننا وبين الطائرة تمشي فوقنا يمكن 20 متر، يعني شيء مهول يعني، أو 30 متر، قريبة جدا جدا يعني، لدرجة إنها تصم الآذان وضخمة. هل هذه الطائرات بسليمان طائرات يعني لنقل البشر وفرغت، ولا للبضائع؟ بالضبط، هي طائرات لنقل البضائع، لكن لأنهم يعتبرون إحنا بضائع، يعني باعون على أساس إنه بضائع. إذا كان أكثر من شخص، شوف الصورة الثانية نفس الشيء. وإذا كان، وهذه أيضا اللي بعدها توضح لك من الخلف كيف طريقة شد المعتقل. واللي بعدها إذا كانوا عدد كبير يحطونهم جنب بعض. طبعا كنت أنا أسمع الأنين، أسمع الصراخ من شدة الألم، وناس كانوا جرحى كانوا يشدونهم على الجرح، ناس ريلهم مكسورة كانوا يشدونهم على الكسر. يعني تخيل على الكسر ويشد على رجلك. الطائرة اللي تم نقلك فيها أبو سليمان كم واحد كنتوا العدد؟ ما أعرف، لكن كان معي ناس. أنا أخذوني من بهذه الطائرة أو شبيهة فيها، لأني أنا ما أشوف عدل من الداخل، لكن أشعر هكذا، يعني هذه الطريقة اللي. فمن كابول تحت الأرض أخذونا في طائرة هليكوبتر ضخمة إلى معتقل بغرام، ومن بغرام إلى قندهار بهذه الطريقة.
الصورة اللي بعدها اللي لابسين برتقالي مغطين وجوههم، ألم رهيب في اليد لدرجة إنه والله شايف الحبل اللي على اليد، ترى كان يشدونه شد لدرجة إن تمنيت لو قطعت يدي من شدة الألم. هذه لحظة الوصول؟ لا، هذه هم قاعدين يجهزوننا للانتقال إلى غوانتنامو، وسميناها رحلة العذاب. يعني والله العظيم كنت أسمع الأنين من الشباب من شدة الألم. أنا تمنيت يدي تقطع حتى أتخلص من هذا الألم، لأن هذه مو 5 دقائق، بقينا على هالحال ساعات. تخيل ساعات وهم شاديننا شد لدرجة يعني أول شيء ألم، بعدين بدأت اليد تنتفخ، ثم خدار مؤلم، مو خدار انك ما تشعر فيها، مؤلم، ثم بعد ذلك تشعر بألم رهيب. بعض الشباب خرج الدم من تحت الأظافر، تخيل. والألم اليد والرجل اللي هي التنمل استمر معانا لأشهر بسبب رحلة العذاب، أشهر. طبعا لا توجد صورة تصف، طبعا هذه كلها صور حقيقية من الأمريكان، هم صوروها حقيقية لنقل المعتقلين، لكن لا توجد ولا صورة لرحلة العذاب إلى غوانتنامو. يعني من شدة ما بحثت أنا في، تقصد من داخل الطائرة؟ من داخل لا يوجد. شنو تظن السبب انهم نقلوا كل الصور وكل الأحداث لا، مو كل شيء، في كثير من الأمور ما عرضوا صورها، مؤلمة جدا. ما عرضوا صورها، ما عرضوا صورة السرير اللي كان فيه القيود اللي كان يقيد فيه المعتقل وهو في غوانتنامو، يعني يدينك ورجلينك وانت عاري. ما عرضت. في كثير من الأمور لم تعرض. بس سليمان، من ضمن الردود على مقابلتك مع عمار تقي في برنامج الصندوق الأسود، كاتب هذا التعليق باسم جنرال الحشد، يقول: من خلال كلامه ويقصدك وذكرك لأسماء الأسلحة وأسماء الطيارات وذكر المواقع العسكرية والخبرة في التصرف وسرعة البديهة أثناء القصف ومعرفة الطائرة متى تقصف وخبرته فيها، يثبت أنه مقاتل على مستوى عالي ويخفي الكثير من الأمور. وأنهى كلامه والله أعلم. والله أعلم. يذكرني السائل بأحد الشباب عندنا في المعتقل من شدة الضغط النفسي فقد عقله، فأصبح من عقلاء المجانين إن صح التعبير. مرات يخورها ومرات يقول كلام حكيم، مرات تحس أنه فاصل. فمرة واحد من الشباب كان يعطي درس عن في العقيدة وأركان الإسلام وما هي نواقض الإسلام. فبعد ما انتهى قال: والله أعلم. فهذا المسكين المجنون قال، ومصري ودمه خفيف، قال: الله أعلم؟ ده أنت كفرت الدنيا كلها وتقول الله أعلم؟ الله أعلم أي يخرب بيتك. يقول هذا الأخ المصري الله يشفيه ويعافيه يا رب. مرة واحد كان يدعي، يعني مسكين من الأخوة البسطاء يعني في غوانتنامو، فقال: اللهم أهلك الجنرال، اللهم أهلك الضباط، اللهم أهلك الجنود في غوانتنامو، اللهم أهلك الممرضين، اللهم أهلك الطباخين. قال لي يخرب بيتك من اللي بيجيب لنا الأكل؟ فهذا يعني ذكرني والله، يعني بعد كل هذا والله أعلم ايش بقيت يعني معرفتنا بالأسلحة ليست دليلا لسبب بسيط، ان كل هذه الأسلحة البي 52 والاي سي 130 وغيرها ليست موجودة اصلا في افغانستان. يعني ليست موجودة في افغانستان، هذه كلها من خلال اخبار. ويسلم رأي، يعني انت اذا انت يعني مو مقتنع يا اخي لك ذلك، يعني عادي، الامر بالنسبة لي بسيط. في نفس السياق ابو سليمان، يعني احد الردود للاخ خالد يقول: الرجال يتكلم عن امر الامير والواجب الشرعي والبيعة، واضح انه رايح يحفر بير. يعني هذه المصطلحات
مصطلحات معروفة ومتداولة عند الجميع. هذه قضايا فكرية احنا كنا ندرسها قبل لا أنا أروح أصلا هناك. مسألة البيعة، مسألة أمر الأمير، هذه مسائل شرعية ومصطلحات الدارس يعرفها، فلا علاقة لها بانتماء الإنسان أو بفكر الإنسان أو بسلوك الإنسان. يعني ما أدري، أحيانا في بعض الناس عندهم نزعة تشكيكية يعني. ينهي كلامه خالد أيضا يقول: سالفة إنه رايح يحفر بير ما هي داخلة راسي. يسلم راسك، يسلم راسك أخي الكريم. أنا أنصحك نصيحة: أي كلام ما يدخل راسك ارميه عرض الحائط وعيش حياتك. روح ابحث لك عن أي مادة علمية تستفيد منها في حياتك وتكون مواطن صالح، تنفع نفسك، تنفع أسرتك، تنفع مجتمعك، تنفع وطنك، تنفع أمتك. استفيد. لا تعلق نفسك أي شيء أنت مو داخل راسك. يسلم راسك. ليس مطلوبا مني أن أقنعك، ولا أنت مجبر للاقتناع بكلامي أخي الكريم. ولذلك أنا في أول صفحة من كتابي البلاء الشديد والميلاد الجديد كتبت لك كلمة لك أنت ولكل إنسان لا غير مقتنع أو لا يريد أن يقتنع. قلت بالنص: لن أسعى لإقناعك، لكني سأسعى لأضع الحقيقة بين يديك. فيسلم راسك أخي الكريم. أحد الأسئلة المستفيضة في الردود: كيف نسي فايز الكندري جوازه في القرية في وضع حرب دامية بين الأمريكان والأفغان؟ وكيف وجد باري وينغارد هذا الجواز بعد سنوات عديدة في أفغانستان؟ سؤال جميل. أول شيء، كيف نسيت الجواز؟ يعني في إنسان ينسى جوازه؟ نعم، كثير ينسون جوازهم. يعني يوصل للمطار ويتذكر أنه نسى جوازه في غرفة النوم. طبيعي، إحنا بشر في النهاية ننسى. وترى يعني إذا كان هذا الأمر يعني بالنسبة لك غير متصور، فكان بإمكاني لو كنت مدعيا شيئا لما ذكرت لك أني نسيته أصلا. يعني أنت ايش دراك أني نسيته؟ مو أنا اللي قايل لك. فأنا قلت أقول لك أن أنا نسيته لأني فعلا نسيته. تقول لي كيف نسيته؟ أقول لك شيء غريب فعلا، كيف نسيتها ما أدري. بس في جو الحرب والصعوبات وألف شغلة في بالي، إن أروح منظمة الوفاء، وإن بعدها أروح جلال آباد، وجلال آباد هذه وينها وين تصير، والتاكسي وشلون وليش، وبعدين والسفارة وزين، وحين إذا وصلت هناك والحدود إيش بيصير فيه. 1000 مليون قضية في عاصفة في ذهني. نسيت الجواز. سبحان الله. باري حصل سبحان الله العظيم. باري في أي سنة ذهب باري للبحث؟ باري بعد 2008، لأنه هو مسك ملفي بعد 2008 أو بعدها ب 2009 أو 2010 أنا نسيت، لكن بعد 2008 قطعا راح إلى أفغانستان، وهو مو مكلف أنه يروح أفغانستان، ولا واجب أنه يروح أفغانستان، ولا يوجد هناك محامي عسكري بذل هذا الجهد اللي بذله باري. شاورك قبل لا يذهب لأفغانستان؟ قال لي أنا إيش رأيك أروح أفغانستان أدور عليه؟ قلت له روح، أشكرك شكر جزيل إذا حصلت عليه. وفعلا راح. وشلون حصل عليه؟ أنا قلت له باري إذا راح تحصل الجواز والدفتر الأزرق راح تحصله مكان واحد. قال لي في القرية. قلت له لا. قال لي ليش لا؟ قلت له لأن الCIA والFBI وروني الدفتر الأزرق وأنا في بقرام، فإذا أنت بتحصله مكان قطعا راح تحصله في القاعدة الأمريكية في بقرام قطعا. قال لي أو في القاعدة الأمريكية في قندهار. قلت له ممكن، لأنه ممكن دزوا لهم إياه لهناك لما أنا رحت قندهار ممكن، لكن إذا بتحصله يا في قندهار يا بقرام. وراح بقرام. وفي البداية أنكروا وجوده، ومع البحث ومع الكذا وعلاقاته وهو ضابط طلع الجواز وطلع الدفتر الأزرق. فلما طلع الجواز وجد أن فعلا الاتهامات الموجهة لي إن فايز خطير، وفايز عنده انتماءاته، وفايز كان في أفغانستان، وفايز كان في يعني دخل أفغانستان من فترة ودخل كذا. فالجواز يثبت أنا متى طلعت من الكويت ومتى وصلت باكستان. فكل هذا أسقط التهم الأمريكية.
مع الدفتر الأزرق والمعلومات اللي فيه. فلذلك أول ما اكتشفه سووا لي دروب كيس، أسقطوا عني كل التهم. ليش؟ لأن انحرجوا، لأن باري كشف بعد الله سبحانه وتعالى كشف كذبهم وادعاءاتهم المزيفة الباطلة. الصورة الأولى التي التقطت لفايز الكندري منذ اعتقاله كانت عن طريق CNN. لماذا كانت CNN وسيلة الإعلام الوحيدة المسموح لها الوصول للمعتقلين؟ أولا ليست الوسيلة الوحيدة، ليست القناة الوحيدة. طبعا هم عندهم privilege، امتياز من قبل الجيش الأمريكي، أن يشاركون الجيش مراسل قناة CNN وبعض القنوات المهمة الكبرى في الولايات المتحدة الأمريكية لهم امتياز، فيشاركون الجيش علشان يوثقون الأحداث. لكن ليس هم وحدهم، في هناك قنوات بذلت أموال، دفعت أموال رشاوى لبعض الأفغان علشان يقابلونا وإحنا في المعتقل. يعني على سبيل المثال هذه القصة أنا ذكرتها في الصندوق الأسود، إن لما قال لي تعال في قناة يبون يكلمونك بالتليفون، لما طلعوني فكلمني وقام يسألني على أحداث 11 سبتمبر. هذا الكلام أنا قلته في الصندوق الأسود، في برنامج الصندوق الأسود. قناة ما أدري والله إيش هي، لكن قناة أجنبية. فقلت له لا تسألني عن شيء أنا ما رأيته، اسألني عن جرائم أنا رأيتها، اسألني عن قرى أبيدت، اسألني عن قتلى من المسلمين لا ذنب لهم قتلوا. فصار بيني وبينه صدام. قلت له لا، ما راح أجاوبك عن شق الصراع الأول، لا، يا أكلمك عن شقي الصراع أو لا. أنا إنسان منصف، فأنا ضد قتل الأبرياء من أي دين، لكن في نفس الوقت ما أسمح لك ولا أسمح لغيرك أنك تتعامل مع دماء أمتي على أنها ماء أو لا قيمة لها. انسى. تتذكر أي قناة؟ أنا أمتي لهم الأولوية عندي. العدل صحيح، العدل، لكن الذي له الأولوية عندي الأمة، أمتي أنا. أي قناة كانت هذه؟ ما أتذكر والله، ما أتذكر، لكن في قنوات أخرى دفعوا رشاوى علشان يوصلون لنا وإحنا في المعتقل. يعني من ضمنهم القناة الإيرانية، يعني مراسل إيراني دخل علي وأنا في جلال آباد، وكان معي مجموعة من إخواني الأسرى، ويتكلم باللهجة اللبنانية، لكن قناة إيرانية يعني. فكان يتكلم معانا، بس كان أسلوبه ما عجبني يعني صراحة، أسلوبه استفزازي، وكان شايف نفسه يعني. فيا سألنا حاول يسوي معنا لقاءات مع البعض، الأغلب يعني رفضوا، وبعض الناس يتكلموا يعني. أنا قال لي ليش جيت أفغانستان؟ يعني سألني هكذا باستعلاء. قلت له جئت لإغاثة هذا الشعب المنكوب. فكأنه مو مصدق أو كأنه يعني يكذبني. فأنا استفزني هذا الأمر يعني. قلت عجبا لكم، يعني أكثر من 20 سنة وأنتم صدعين رؤوسنا، الموت لأمريكا، الموت لإسرائيل. آخر شيء أنتم حلفاء الولايات المتحدة الأمريكية، وأنتم من سهلتم عليها احتلال هذا البلد المسلم، وأنتم من صدعتم رؤوسنا الوحدة الإسلامية والوحدة الإسلامية. نرفزني أسلوبه يعني. أي وحدة إسلامية؟ أنت الآن سهلت للأمريكان ضد مسلمين، وفي نفس الوقت تحالفت مع هؤلاء الذين صدعتم رؤوسنا سنين طويلة بأنهم الموت لأمريكا، الموت لإسرائيل. سليمان، أنت تقصد مراسل القناة الإيرانية؟ نعم، مراسل القناة الإيرانية. قلت له والله لو أرادت الولايات المتحدة الأمريكية القضاء عليكم لقضت عليكم من زمان، لكن وجود اللص يبرر بقاء الكلب. فاستفزت هذه الكلمة. قال لي لا، الجمهورية الإسلامية الإيرانية بقيادة آية الله علي الخامنئي ليست كأفغانستان. قلت له طير.